رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. صدق الله العظيم. أقول لكم في هذه المناسبة المباركة الطيبة باتحاد موضوع خلق الله للكون، كيف خلق الله كل شيء ثم اهتدى لكل شيء. بتوفيق الله تعالى وعونه، أمام رئيس الجامعة مدينة للبنين الشيخ والقرآن حضرة مولانا عطاء الرحمن، وأساتذة الكرام وإخواننا الطلباء العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. الله تبارك وتعالى هو رب العالمين، وهو الخلاق العليم الذي خلق هذا الكون العظيم وما فيه من المخلوقات التي لا يحصيها ولا يعلمها إلا الله وحده. أيها الطلباء العظام، الله تبارك وتعالى هو رب العالمين، وهو الخلاق العليم الذي خلق هذا الكون العظيم وما فيه من المخلوقات التي لا يحصيها ولا يعلمها إلا الله وحده. خلق الله العرش والكرسي، وخلق السماوات والأرض، وخلق النبات والحيوان، وخلق الإنس والجن، وخلق الماء والنار، وخلق كل شيء وقدر خلق كل شيء، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. يا شباب المسلمون، وإذا تأمل الإنسان هذا العالم بعين البصيرة وجده كالبيت المبنى المعد فيه جميع آلاته ولوازمه وكل ما يحتاج إليه، فالسماء سقفها المرفوع، والأرض مهادا وبساطا وسكنا وفرش وذلولا، والشمس والقمر سراجان يظهران فيه، والنجوم مصابيح له وأدلة للمسافر في طرق هذه الدار. يا شباب المسلمون، وأنواع النبات مهيئا لما به من حلوب وحام وحارد وبارد، وصنوف الحيوان مصرفة لمصالحه، فمنها المأكول ومنها المركوب ومنها اللباس والأئمة والحراسة. أيها العظام، وجعل سبحانه الإنسان كالملك المتجول في ذلك كله، المتصرف فيه بفعله وأمره، وكل ما فيه سخر له. كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد:
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. أيها النظام، فهذا الخلاق العظيم وهذا قدرته وهذا آياته، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟ وما علينا إلا البلاغ.